Talk of the town. Yeah. Sorry. اول مرة بتلتقى انت والوالد؟ على التلفزيون اول مرة. على البراد. فوق زنار لا ما بنرقص ابدا، تحت الزنار. بس ذكرى حلوة. كم كف اكل؟ معجب المعلمة فيي، فاكلت الكف. كم مرة؟ شو كم مرة اكلت كف؟ واحد. لا لا لا. Avec les filles je ne sais pas. مستوانا كثير جيد وعم بشوفوا هذا الناس وعم نشوف قد ايه الناس عم تروح تحضر. تعالج الموضوع بخفة مش بخفية. حدا شرعي غير الشعب. أطلقناها حملة وطنية خارج إطار أي طائفة أو مذهب. الله ياخدني قبل. 17 ضيف بحلقة وحدة. Merci bébé. حديث البلد. كثير حلو. الخميس 9:30 على ال MTV.